السلام عليكم حبابي حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ فيديو خفيف ظريف، كيف ما شفتوا في العنوان، كيراتين طبيعي للشعر. راه من اول استعمال جربوه واكيد ما غاديش تندموا. ومباشرة غادي ندوزو للمقادير. عندي ياغورت طبيعي، بيضة كامله، قطرات من زيت اركان اللي طبيعي او لا اي زيت عندكم ماشي مشكل، والعسل الحر راه ما وريتوش لكم. انا هنا كندير المقادير، درت جوج معالق صغار ديال العسل وبيضه وياغورت طبيعي. غادي نخلط المكونات كاملين مزيان مزيان، يا اما خلطوهم غير هكا بيديكم فرشيطه ولا بال batteur ولا المهم mixeur اللي كان ماشي مشكل. انا خلطتهم ب mixeur باش هكا ندمج العناصر مزيان مزيان. صافي، هنا غادي نزيد قطرات ديال زيت اركان وغادي نخلط مزيان مزيان، وغادي نطبق هاد الماسك على الشعر ديالي. يعني غادي نخدمو خصلة بخصله، ونخليه في الشعر من ساعة حتى ساعة ونص حتى ساعتين ماشي مشكل. راه يعني ما غاديش يتسبب لكم في شي اضرار ولا بالعكس، كل ما بقى كل ما كيعطي واحد المفعول زوين زوين. يعني كتحصلوا على واحد الخليط اللي خاثر، ماشي عاقد بزاف ولكن تيكون خاثر. واستعمال ديالو جوج مرات في الاسبوع باش يعطيكم نتيجة اللي زوينة بزاف بزاف. شنو اخر يا ربي؟ صافي، المهم بغيت نقول لكم راه من اول مرة كتبان النتيجة، كتبان la brillance في الشعر، يعني كيبان كيعطي واحد l'effet زوين زوين. غير جربوه وما غاديش تندموا. ونتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، هاد الفيديوهات القصار يكونوا كيعجبوكم. واللي وصل معايا لهنا ما ينساش يبارطاجي وما تنساوش ليا j'aime، والدعم ديالكم راه كيهمني بزاف بزاف باش هكا نبقى دائما نحط لكم وصفات. صراحة شفت الوصفات الطبيعية مؤخرا كنحطهم هما اللي كيطلعوا شوية. بغيتوا وصفات ديال الطياب ولا راه مرحبا، غير كومونطيو ليا وانا معاكم. يلا خليتكم على خير، مع السلامة.